لجميع حرار العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنتحدث نعمل مقارنة بين الأفضل معيشة، هل في عدن ولا في صنعاء؟ يعني من وجهة نظري أنا أن المعيشة عندنا خاصة في المناطق المحررة معيشة كارثية كارثية بشكل فظيع. تخيل أنت الكهرباء مقطوع، تمام؟ تقيس أشهر وهي مقطوعة، شهر تقيس شهر مقطوع، وأسبوع يشغلوها. الكهرباء في عدن مقطوع، يعني شبه معدومة. شفتوا كيف؟ المنطقة اللي أنا فيها المنطقة الوسطى أبين، هذه الكهرباء تقيس شهر مقطوع وتلصى أسبوع، بعدين ظلي شهر مقطوع، يعني نظام مخربط. الأسبوع عندما تلصى في اليوم تلصى ساعتين، تطفى 6 ساعات. شفتوا كيف؟ يعني الكهرباء في عدن تلصى قرابة ساعتين و8 ساعات طافي. في صنعاء الكهرباء شغال، الكهرباء تجاري شغال، يعني صنعاء من ناحية الكهرباء ممتاز. ثاني حاجة من ناحية الخضرة والخضار، عدن الخضرة عندنا هنا في المناطق المحررة قال بشكل فظيع. البطاط والطماط وهذه الأشياء يعني غالي جدا، ما تستطيع تشتري كيلو، يشترون الناس من نص كيلو من ربع. صنعاء الخضرة مكرفة، خضرة يعني في جميع الخضرة رخيصة جدا، تشتريها بأسعار زهيدة. ثالث حاجة السمك هذه نقطة يعني تحتسب في عدن. أعتقد أن السمك عندنا هنا نقص من صنعاء بحاجة بسيط، بنسبة بسيطة جدا. رابع حاجة المواد الغذائية، الدقيق والبر وهذه الأشياء. الكيس دقيق يا حبيبي 50 عندنا، قرابة 50,000. صنعاء كم الآن الكيس دقيق؟ 15,000. شوفوا فرق وين فرق شاسع. تحداك أنت كمواطن الآن أنك تشتري كيس دقيق ولا كيس سكر، تحداك مستحيل أنك تحصل لي مواطن في المناطق المحررة يشتري كيس دقيق أو كيس بر أو كيس سكر. هذا أصبح خلاص مستحيل. بينما في صنعاء اشتغلت شغل يومي بتكون أمورك ميسرة، بشتري الكيس دقيق وهذه الحاجات بمبلغ لا بأس به. الآن عندنا نحن في المناطق المحررة يشتروا بالأرطال، يوميا يشتروا بالأرطال، دقيق، زيت، سكر بالأرطال مع خراج. يعني صنعاء ممتاز من ناحية المواد الغذائية. الرواتب اللي يزعجونا عليها، يقولوا المناطق المحررة فيها الرواتب عندنا يا عزيزي راتب الجندي 60,000، قرابة 30 دولار، وبعض الجنود أو أكثرهم يستلموا 30,000، يعني 15 دولار. يعني بالله عليك إيش بتجيب لك هذه 30,000 كل شهرين، كل 3 أشهر؟ يعني 30,000 كل 3 أشهر، يعني كأنك تستلم عانة. مهزلة وقمة الوقاحة وسخرية بشكل يعني مغزز. 30,000 كل شهرين 3 أشهر، ايش هذا؟ هذه مفتالة، هذه ليست حياة، هذه مفتالة. يعني اصبحنا عايشين 200 سنة للوراء، اجدادنا الايام زمان عايشين في نعمة. واقسم بالله ان هنا في المناطق المحررة اننا معذبين عذاب اقتصادي وعذاب نفسي وعذاب سياسي وعذاب من شتى الطرق. المنطقة أنا اللي فيها ما فيش مشروع ماء، ما فيش كهرباء، ما فيش خدمات، قمامة منتشرة، مجاري، أوبئة، فيروسات. والله لو صورت لك والله أنه بيشيب راسك بيشيب من المناظر الهزيلة، المناظر المغززة. بينما هناك في الشمال شوارع نظيفة، طرقات محسنة، بنية تحتية لا بأس بها. شوف بقول لك هنا الشخص المرتاح اللي يستلم 1000، الشخص المرتزق اللي يستلم 1000 سعودي، هذا يعني مرتاح. هذا يعني كم في المية هنا يستلموا يعني قرابة 5% 10%. هؤلاء مرتاحين، يستلموا 1000 سعودي وصرفه يوميا 5,000 10,000، يعني حياته تكون تمام. جاء واحد جاء من مكيراس، لا عندنا طلع معي بالدراجة النارية، شاف الأسعار قال لي أوه ماي جود ما هذه الأسعار. اختبط. قلت له لو تأخرت هنا شهر شهرين بعد تقول ناري زندقيه، ناري خبر داري، بعد كده تخارج. شوف
إذا كنت معتمد على شخص في السعودية يشتغل ويرسل لك حوالات بالسعودي وذا صح، في الشمال هذا السعودي يعني ماشي له سعر. في الجنوب يعني هنا في المناطق عندنا بتشتري حاجات أيوه بتنقذك، لكن لو أنت مواطن تشتغل شغل يومي هذا بتعب، بتكون حياتك يعني عصيبة جدا، في مأساة. المناطق هنا المحررة لو أنت تشتغل شغل يومي يعني حياتك بتكون عصيبة جدا، عبارة عن جحيم. لكن في الشمال إذا كنت تشتغل شغل يومي شغلك تمام يعني أمورك بتكون طيبة. كيف يعني المقارنة هكذا؟ رجل المرور في الشمال يستلم 60,000، يستلم 60,000 رجل المرور، يدخل يشيل حبة دقائق قرابة 3,000 أو 2,000. عندنا نحن في الجنوب كم؟ يدخل رجل المرور يستلم 60,000، يدخل مطعم العبة دقائق 12,000 مع خراج. يعني خلاص فلوسنا أصبحت عبارة عن ورق طباعة تضخم مهزلة. المسؤولين عندنا عبارة عن مهزلة. الصرف السعودي 750، يعني خلاص أصبحنا نحن الآن أسوأ من العملة العراقي أصبحت أفضل من حقنا. يعني هذه أبسط المقارنات من غير ما أصور لك الشوارع والأشياء الفظيعة المغززة. إن شاء الله أن الرسالة وصلت، وسلامتكم أعزائي المشاهدين الكرام. إذا عجبك المقطع لا تبخل علينا بالاشتراك واعمل لايك للفيديو، وشكرا وجزاكم الله خير.